بيان عسكري: إذا اعتاد الملوك على الهوان فذكرهم بأن الموت داني، وذكرهم بفرعون غريق كثير الجيش معمور المغاني، وجثة طفلة بممر مشفى لها في العمر 7 أو 8، على برد البلاط بلا سرير وإلا تحت أنقاض المباني. أراها وهي في الأكفان تعلو ملاكا في السماء على حصان، لها تاج زي عسكري وشعب من زهور الأقحوان. كأنك قلت لي يا بنت شيئا عزيزا لا يفسر باللسان، عن الدنيا وما فيها وعني وعن معنى المخافة والأمان. ملوك المسلمين اليوم رهن بخيط دم على حدق الحسان، تنادي المانعين الخبز عنها ومن سمحوا به بعد الهوان. وذكرهم بفرعون سمين كثير الجيش معمور المغاني، له لا للبرايا النيل يجري، له البستان والثمر الدواني. نحاصر من أخ أو من عدو سنغلب وحدنا وسيندمان. سنغلب والذي جعل المنايا بها أنف من الرجل الجبان، بقية كل سيف كثرتنا منايانا على مر الزمان. كأن الموت قابلة عجوز تزور الحي من آن لآن، نموت فيكثر الأشراف فينا وتختلط التعازي بالتهاني. كأن الحرب للأشراف مشبهة القساوة بالحنان، لذلك ليس تذكر في المراثي كثيرا وهي تذكر في الأغاني. سنغلب والذي رفع الضحايا من الأنقاض رأسا للجنان، رماديون كالأنقاض شعث تحددهم خيوط الأرجوان. يد ليد تسلمهم فتبدو سماء ثم ترفعها يدان، يد ليد كمعراج طويل إلى باب الكريم المستعان. يد ليد وتحت القصف فاقرأ هنالك ما تشاء من المعاني. صلاة جماعة في شبر أرض وطائرة تحول بالمكان، تنادي ذلك الجمع المصلي وكالويلات ما لك لا تراني. فيمعن في تجاهلها فترمي حمولتها وتغرق في الدخان، وتقلع عن تشهد من يصلي عن شرف جديد في الأذان. نقاتلهم على عطش وجوع وخذلان الأقاصي والأدان، نقاتلهم كأن اليوم يوم أخير ما له في الدهر ثاني. بأيدينا لهذا الليل صبح شمس لا تفر من البنان، بيان عسكري فاقرؤوه فقد ختم النبي على البيان. يقولون في نشرة 10 إن جيشا يحاصر غزة والقاهرة، يقولون طائرة قصفت منزلا وسط منطقة عامرة. فأضيف أنا: لن يمر زمان طويل على الحاضرين لكي يبصر المسلمين وأهل الكرامة من كل دين يعيدون عيسى المسيح إلى الناصرة، والنبي إلى القدس يهدي البراق فواكه من زرعنا ويطوقه بدمشق من الياسمين. يقولون جيشا يحاصر غزة من محورين، يقولون تجري المعارك بين رضيع ودبابتين. فأقول أنا: سوف تجري المعارك في كل صدر وفي كل عين، وقد تقصف المدفعية في وجه ربك ما تدعي من كذب. فيقول العدو لنا: فليكن ما يكون، فنقول له: فليكن ما يجب. بياناتنا العسكرية مكتوبة في الجبين. لم تكن حكمة أيها الموت أن تقترب، لم تكن حكمة أن تحاصرنا كل هذه السنين، لم تكن حكمة أن ترابط بالقرب منا إلى هذه الدرجة. قد رأيناك حتى حفظنا ملامح وجهك، عادات أكلك، حالاتك العصبية، شهوات قلبك، حتى مواضع ضعفك نعرفها أيها الموت. ولا تطمئن لأنك أحصيتنا، نحن يا موت أكثر، ونحن هنا بعد 60 عاما من الغزو تبقى قناديلنا مسرجة. بعد 1000 سنة من ذهاب المسيح إلى الثالث الابتدائي في أرضنا قد عرفناك يا موت معرفة تتعبك. أيها الموت نيتنا معلنة، إننا نغلبك وإن قتلونا هنا أجمعين. أيها